شو؟ ما بدك تقوم تنام؟ عم بستنى اتصال. من مين؟ من نقيب محسن أو الرقيب محمد أو الشرطي محمود. ايه قوم قوم نام قوم، من كل عقلك ناطر هالاتصال اللي ما اجى وما رح يجي بحياته؟ لك ايش بك هزار؟ ايش بك روحي؟ ايش بك نظري؟ كني ما بدك ياني اساعدها لبنت جيراننا سميحة؟ أنا أحب ما على قلبي تساعدها لسمسمة. بالله؟ لكان دشريني استنى الاتصال على مزاجي. العمص والله والله ما تدرى خالته فريدة انه سميحة انحبست وانا ما ساعدتها، والله لتعلق مشنقتي وتزعل مني ميكن ميكن.